حدثت هذه القصة في الجزائر في عام 2013، حيث كانوا يعانون من مشكلة خطف الأطفال، فيوم بعد يوم تحدث عندهم جريمة خطف طفل، وأصبح الوضع مخيف بالفعل، وأصبحت العائلات تخاف على أبنائها لدرجة أنهم منعوهم من الذهاب للمدرسة. وقد حدثت الواقعة الأخيرة التي نفذ فيها صبر الناس في تحمل ما يحدث معهم هي قصة خطف طفلين يدعيان إبراهيم وهارون، وكانت أعمارهم 8 سنوات و10 سنوات، حيث أنهم كانوا في زيارة لبيت جدتهم وكانوا يلعبون أمام البيت. وفي تلك الأيام كانت توجد مباريات للجزائر، وهذه المباريات كانت مهمة جدا بالنسبة لهم، فكل الناس التي تهتم بهذه المباريات هي من فئة الشباب والكبار، وكانوا يذهبون إلى الاستاد لمشاهدة المباريات. وفي ذلك اليوم المنازل كلها أصبحت شبه خالية من الأشخاص، فقط الأطفال هم الموجودين ويلعبون بالألعاب أمام منازلهم. وعندما انتهت المباراة ورجع أبو إبراهيم وهارون من المباراة ويريد أن يأخذ أولاده من بيت جدتهم ويرجع بهم للبيت لم يجدهم، فاستغرب وسأل جدتهم أين الأطفال؟ قالت له لم يأتوا. ألم تأخذهم معك للنادي؟ قال لا. قالت له كيف لم تأخذهم؟ فعندما ذهبت أنت وأنا لم أراهم. خاف الأب على الأولاد وخرج للشارع يبحث عنهم، وكانت هناك مجموعة من الأطفال يلعبون ببعض الألعاب، فسألهم وقال لهم هل رأيتم إبراهيم وهارون؟ قالوا له نعم، إبراهيم وهارون كانوا يلعبون معنا. ووقف شخص ضخم وطويل وعمره تقريبا في الثلاثينات، وكان معه سيارة، وقال لهم أريدكم أن ترشدوني إلى هذه الأماكن. فتطوع إبراهيم من بين كل هؤلاء الشباب وتبعه أخوه هارون، وركبوا مع الرجل السيارة لكي يرشدونه عن المكان. والغريب في الموضوع أن أبو إبراهيم وأمه يقولون نحن في الأساس علمنا أولادنا ألا يركبون مع أي شخص غريب، خصوصا إذا كان شخص لا يعرفونه، لذلك هم مستغربين من الفعل التي فعلها هذا الرجل ليتمكن من استدراج إبراهيم وأخوه هارون، ولكنهم لا يعرفون كيف استدراجهم. وقد اختفى إبراهيم وهارون وظلوا يبحثون عنهم بكل الطرق، لأنهم يسمعون عن حوادث كثيرة لخطف الأطفال وقتلهم، فقاموا بمناشدة السلطات ونشروا في الصحف والقنوات الجزائرية، وقاموا يناشدون الخاطفين ألا يقتلوا إبراهيم وهارون، وأنهم لن يقاضوهم إذا تركوهم على قيد الحياة. ولكن رغم كل ذلك لا يوجد أي أثر لإبراهيم وهارون، وأصبح أهالي الحي والأحياء المجاورة كلهم يبحثون عن إبراهيم وهارون. وبعد مرور 4 أيام من اختطافهم جاء للشرطة بلاغ أنهم عثروا على جثة طفلين في حقائب للسفر مرمية في أحد الجراشات القريبة من مسكن جدة إبراهيم وهارون. تجمع أهالي الحي كله عند الحقيبة وبدأوا بالصراخ، وأصبحت الأمور وكأنها مظاهرات، لأن الجميع أصبح يخاف على أولاده ولا يدعونهم يذهبون ليدرسوا ولا يدعونهم يخرجون للشارع بسبب الجرائم التي تحصل من خطف وقتل واغتصاب. وبعد قصة إبراهيم وهارون بفترة انخطفت إحدى البنات، وبعد 5 أيام كذلك عثروا عليها جثة، وتبين أن الذي قتلهم قام بقتلهم عن طريق الخنق، وهذا ما أثبته الطب الشرعي. وأثناء البحث والتحري جاء لرجال الشرطة معلومة من قبل أحد العمال الذي يعمل في أحد الجراشات، قال نحن رأينا سيارة من نوع كذا ومرت من أمام هذه الجراشات ورمت بعض الحقائب من الشبابيك، ونحن بدافع الفضول ذهبنا لنرى الحقائب
فوجدنا فيها جثة طفلين تم تشويههم بالكامل. وبالفعل أكد الطب الشرعي أنه تم الاعتداء على الطفلين بالاغتصاب، وأن سبب الوفاة كان الخنق. وقد قام من قتلهم بتشويه الجثث لكي لا يتمكن أحد من التعرف عليهم. وبعد البحث والتحري تمكن رجال الأمن من التوصل إلى الجناة، وبالفعل تم إلقاء القبض على شخصين، أحدهم عمره 38 سنة والثاني عمره 21 سنة. وعندما ألقوا القبض عليهم اعترفوا أنهم هم الذين خطفوا إبراهيم وهارون واعتدوا عليهم وخنقوهم، وقاموا بتقطيع جثثهم وشوهوها ووضعوها في حقائب ورموها من باب السيارة. فتم إحالتهم للمحاكمة التي حكمت عليهم بالإعدام في أواخر عام 2013، ولكن ما زال إلى الآن هذين الشخصين موجودين في السجن ولم يتم تنفيذ حكم الإعدام فيهم. فآخر حكم تنفيذ إعدام حصل في الجزائر كان عام 1994، ويوجد هناك عشرة الجناة من المحكوم عليهم بالإعدام ولكن لم يتم تنفيذ أي حكم. فهناك مشكلة في تنفيذ حكم الإعدام بالقتلة والمجرمين في الجزائر بسبب تدخل بعض الجهات الدولية وحقوق الإنسان الذين يضغطون على السلطات لكي لا يتم تنفيذ أحكام الإعدام، ويقولون فقط يكتفي بالسجن المؤبد. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.